السلام عليكم كرار. قبل شوية جاية حبيبتي، هي ولد وياها، اثنيناتهم متقاودين وجايين مشترين من عندك من المحل، واريد من عندك ترجع الكاميرات مالتكم على مود اشوف هذا الولد منو هو، ادري اعرفه. هلا حمودي، حمود طبعا انت ما وراك بس المشاكل يوميا، وتعال رجع لي الكاميرات وصارت مشكلة ورجع لي الكاميرات. حمود انا على باب الله وهاي اسرار مال المحل، تعذرنا اخويا ما اقدر ارجع لك الكاميرات. شوف كرار، طبعا هذا الولد يخصك وانت ما تريد تقول له ضم عليه. حمود والله لا اعرف حبيبتك ولا اعرف الولد اللي جو واشتروا. حمود انت ما ضبطت حبيبتك وما خليتها يعني تمشي بشورك وكلمتك، ليش عود بعدين لما يقب الحريق تجي تريد تطفيه؟ والله يا اخوي الغلط من عندي انا كل هذا صوتي، بس لازم اعرف هذا الولد لو تنقلب الدنيا. انا اعرفه راح اطلعه، ما تطلع لي انت مو سهلة، انا عن مكة رايح انا. الله وياك، الله وياك اخوي بالسلامة. شلون ناس يعني انت حبيبتك من البداية ما خليتها تمشي بكلمتك، والنوب لما صادقت وحبت يلا النوب تريد تسيطر عليها. هسه.